اللهم أدم علينا نعمة الخدمة، اللهم أدم علينا نعمة الخدمة. العزاء اللهم أدم علينا نعمة يا الله، اللهم أدم علينا ندعي رب الرحمة يديم هاي النعمة، للجنان الخدمة فيها نرتقي فيها. الله الله حقنا من الاتباع مفخرة شفناها، والخدم محلاها، الخدم محلاها لما تلتقي. على الله القبول وعلينا الدعاء، ننادي بدمعنا وسلاح البكاء، يمد بعمرنا ونقيم العزاء، نقيم العزاء، نكسب العز والكرامة بمن؟ بالمجالس والخدام. الله اللهم أدم علينا نعمة يا الله، اللهم أدم علينا. الله يوفقنا وإياكم لخدمة الحسين، ما نمل. شنو هو؟ بس القدامي أسمع جوابهم. اللهم أدم علينا نعمة الخدمة، اللهم أدم علينا نعمة الخدمة. شعرها ذرية الزهراء الحبيبة القريبة السيد علي الموسوي. الخادم يشد روحه الخدمة المملوحة، خادم يشد روحه الخدمة المملوحة، ما تهيد جروحه، ما تهيد جروحه إلا بدمعته. نشوفه ليل نهاره قلبه تلعب ناره، من تصير زيارة، من تصير شو يسوي؟ يمشي برايته. طبع باليحب الزيارة يحن، وإذا فترة يبعد ينوحي ويوين، فرحته بحياته اللطم والحزن، لطم والحزن. هذا قانون العوابس، ما نعيش بلا. اي والله هذا قانون العوابس، ما نعيش بلا مجالس. اللهم أدم على يا الله اعمد. خادم اعيد بس بشرط كون تجاوبني. ما نمل، ما نمل العزاء، ما نمل العزاء. بدي اروح لهالشيبه. اي والله ابويا جزاك الله خير. اللهم ادم علينا نعمة الخدمة، اللهم ادم علينا.